Okay. Welcome to the Security Plus Chapter 3 Implementation. Today, we're going to talk about cloud security implementations. In cloud security implementation, we called cloud security controls. In cloud security control, we go through high availability across the zones, resource policies, secrets management, and integrations and auditing. In high availability across the zone, unique physical location within the regions with independent power network and cooling, comprised of the two or more data center. So لازم يكون عندنا اثنين، أقل شيء اثنين أو أكثر zone بيكون فيه ال power وال network وشنو ال cooling، أو أكثر، اثنين أو أكثر. طيب، resource policy. في resource policy, policy that states what across the level of the user has to particularly resource, to has a particular resource. Give me 1 minute, I'm going to do something here. Okay, particular resource. Ensure the principle of the less privilege is very important. You know, the less privilege, it's follow for the resource security and auditing compliance. So this one, we're going to use what? Less privilege. Secret management, cloud service provider, or CSP. If you see this one, أي مكان تشوف CSP ده اختصار ل Cloud Service Provider، الناس اللي بيقدموا خدمة Cloud زي ال AWS أو Azure, Microsoft Azure, offer cloud service for the containerized secure storage and access for the application source. A secure analyze that you want to control access to, such as API key, password, certificate, tokens, and encryption key. فده ل secure management. So مهم جدا انك لازم تعرف المصطلح بتاع ال ACS CSP ده Cloud Service Provider. اوكي طيب نيجي نشوف برضو ال integration and auditing. Okay. Integration and auditing. Integration, it's the process of the how data will be handling from input to output. A cloud auditing, it is responsible for ensure that the policies, procedures, and security control defined has been compliant. يعني إن الاوديتنج ده مسؤولة من شنو؟ مسؤولة من ال policies وال procedures وال security control، كلها لازم يكون شنو؟ يحصل له implemented، يكون كلها مطبقة في. ال cloud. طيب، نيجي لحاجة تانية، ال storage. طبعا cloud غالبا بيكون أغلبية حاجاته storage. طيب، في ال storage we have permissions, encryptions, reputation and high availability. لاحظت ال high availability ده موجودة طوالي معنا. إذا رجعنا للمثلث بتاعنا بتاع CIA، integrity، availability و confidentials، هنا لو قسمنا الحاجات دي بيجي شنو؟ ال encryptions طبعا بخلي confidentials، وال high availability بوفر لنا ال availability ال A. طيب، permissions: permission to read, write and delete files. طبعا ده واحد من ال تلقاه من ال policies، يعني انت بديك permission to read or to write or to delete files on the computer and generate to the users and applications. Access permission can be assigned to a specific client or server and direct with the systems, program and file. يعني مرات لما نقول users، الشخص ال client العادي، لما نقول servers معناه الأجهزة مرات تتخاطب مع بعض، ونفس الصلاحيات ده ممكن نديه للجهاز، يعني لأن أنت مرات بيكون جهاز مربوط وجهاز بيعمل شيء معين، فعنده صلاحية أنه ممكن يعمل read, write and delete. فده ال permissions، يا read يا write يا delete، أو read و write أو read و delete، المهم على حسب البتاع. Encryption: the user encryption for the data. The use of encryptions for data in transit and on storage media. طبعا حالة ال data قلنا الثلاثة، مش كده؟ في حالة ترانزيت أو processing أو في حالة rest. طيب، لما نقول storage معناها في حالة شنو؟ ال data في حالة rest. كويس. Storage media ده زي USB، it refer to us to شنو؟ Storage encryption، لازم يكون ال data في encryption. طبعا زي ما قلنا ال data it's encrypted in the traveling to the storage device like شنو؟ ال storage device عندنا زي ال USB, hard drive، tape, so on, and the library and شنو؟ Array that house them. طبعا في برضه حاجة يسموه library، برضه يكون فيه بكون ال data مخزنة في شكل شنو؟ في شكل array. Array ده مش في column وفي row، فده بيسموه في شكل array أو بيقولوا خطوط أو نطاق. طيب، replications، let us replications: the process of the transferring data from one location to the another known as replication. لما يكون هنا في ال cloud دايرين نحول ال data يسموه data replication. إذا عندنا هنا storage A، storage B، فدايرين نحوله هنا، بكون عندنا نسخة من ال data موجودة هنا. طيب، high availability refer to the architectures in the one or more servers running parallel with the main one. يعني لما يكون عندنا server مخزن فيه data، لازم يكون في server تاني مخزن فيه data او اكثر، يعني ففي واحد بيكون main والتاني بيكون شنو؟ بيكون. بكون في شكل reserve عشان يوفر لنا شنو؟ High availability، عشان اذا لو في واحد من ال server حصل له down، الثاني طوالي بيقوم بعمل up، بكون the same copy of the data in server A بكون في server B. طيب، ليه نشوف ال network في ال cloud، في ال cloud security implementation. طبعا لو لاحظت الحاجات دي كله موجودة في أي قسم من ال IT. يعني هسه ال cloud ده الناس اللي بيشتغلوا فيه بيسموه ال computing، ده قسم قائم بذاته، بيسموه ال computing او ال cloud computing cloud، او بيقولوا computing او ال cloud. فده قسم كبير جدا في ال IT، مسؤولين من عملية الربط ال network بال cloud، وبيتحكموا في عملية ال cloud وفي storage والحاجات دي. فده برضو مجال زول ممكن يشتغل فيه في مجال ال cloud، وإذا دار تمشي فيه كتير، تقرأ فيه وتاخد فيه certificate، يعني computer cloud، تمشي في مجال computer cloud. برضه فيه security طبعا، cloud security زي هسه هنا نتكلم فيه. فكله زي ما قلنا مجال الكمبيوتر كله، اي مجال خاش فيه بتاع ال security وكده. فالزول اللي بمشي في مجال cloud او ممكن ياخد one of the applications، ممكن تمشي في AWS او ال Amazon Workstation، او تمشي في مايكروسوفت بيسموه Azure. كل واحد برضو عنده شهادات ممكن تقراه وبتعمل certificate بتاعه اذا دار تشتغل في مجال cloud بالذات. لكن انت ك Security Plus ممكن تشتغل entry level في المجالات ده اذا دار توسع فيه وتاخد فيه certificate كده. طيب، قلنا هنا اننا ال virtual network، public and private subnet segmentations and API inspections and integrations. طيب، الحاجات اللي مر بينا ال segmentation طبعا بتاع ال network. عندنا كم نوع من segmentation يا شباب لما جينا اتكلمنا عن ال network architecture بتاعه؟ مش قلنا عندنا ال DMZ وال extranet وال intranet، وعندنا شنو؟ عندنا extranet وال intranet وال DMZ. ال extranet قلنا ده ال network اللي بيكون فيه ال company with vendors، الناس اللي عندهم علاقه بالشركه وكده بيكونوا في extranet. اما ال intranet ده بيكون طبعا الشبكه الخاص بال employee، وال DMZ طبعا هو اللي احنا ناخد فيه الحاجات المفتوحه لل public، زي شنو؟ زي شنو مفتوح لل public؟ زي web browser server. اي زول داير يخش على web browser بيخش في DMZ، ما بقدر بيخش في باقي الشبكه. والايميل برضو، لانه الناس بياخدوا ايميل وبيرسلوا ايميل، برضو نحطه في ال DMZ. طيب، نفصل من ناحيه ال security، نفصلهم بشنو؟ بين شنو في الشبكات دي؟ نفصلهم بشنو؟ نفصلهم بجهاز اسمه شنو؟ اسمه firewall. فبين كله segment نقسمه ب firewall. ال firewall بعمل لنا شنو؟ بعمل filtration لل traffic، بيشوف اللي عنده صلاحيات بيخليه بخش according to شنو؟ According to access control list. طيب. Virtual network use the software to connect the virtual machines and device regardless of their locations. تكلمنا قبل كده عن virtual network وعملنا virtual machine ونزلنا فيه machine، وممكن ننزل many machines وممكن نعملهم في شكل network بيكون virtual network. طيب، public and private subnet send all outgoing traffic to anywhere to CIDE، ده. Classless Inter-Domain Routers. ف إذا عندك راوتر تعمل شنو؟ تعمل configuration لل router ده بحيث يعني إن يرسل كل ال outgoing message، outgoing traffic، لانه انت اصلا راوتر تربط بين شبكتين، يعني تربط بين شبكتين. فانت في ال configuration بتاعه تقول له اي traffic جاء regardless انه ماشي وين ترسله، وده بيكون مهمة الراوتر طبعا. فالراوتر او ال gateway، يعني مرات تقول له gateway هو الراوتر. فده بيسموه شنو؟ بس public and private subnet. يعني ما بتقيد انه الراوتر ما بتقيد انه يوقف اي data، لانه هو مهمته بربط لك شنو؟ بربط لك ال two network. API inspection and integration. An application program interface، طبعا API application program interface. Security, it is a board share the interface to produce and مش produce procedures and technologies that protect application program interface from شنو؟ From militia attacks and or term. طيب، ال API ده application program interface، إذا عندك أي program أو application دار تربطه ب application تاني أو تربطه ب Windows، بكون في interface بيناتهم. زي ما قلنا، إذا عندك switch وداير تربطه بجهاز بكون في interface بيناتهم، بخليه شنو؟ بخليهم الحاجة اللي بخليه بكون تخاطب بيناتهم نسميهم interface. فمرات ال interface ده لازم برضه يكون secure، لانه قادر لشنو؟ قادر ل militia attack. Segmentation، كنا segmentation طبعا التقسيم بتاع ال network، وتكلمنا هسه ذكرنا ثلاثة segmentations، عندنا ال intranet وال extranet وال DMZ، ووضحنا كل واحد فيهم شنو. طيب، security performance and compliance، لازم يكون شنو؟ Secure، ولازم يكون شنو؟ Performance، الأداء بتاعه لازم يكون high ويكون compliant، لأنه أنت لو ما تعمل compliant للقوانين والنظم وال policies بتاع المنطقة اللي فيه، ممكن يعمل لك شنو؟ يعمل لك cut off. فده ثلاثة حاجات: security وال performance، أداؤه لازم يكون كويس، ولازم يكون شنو؟ Compliant. Compute، داير نشوف ال security group، dynamic resource locations، instance awareness، virtual private cloud VPC endpoint and container security. طيب، dynamic resource location. Dynamic resource location شنو هو؟ Resource that move among assigned path، بمشي في assigned path the network and may transport entity between the location as زي ال forklift would، يعني بينقل لك شنو؟ بكون متحرك between ال entities. في ال network. بعد ذاك يعني زي عندك شركة وبكون في forklift، فبكون متحرك مثلا forklift بشيل الحاجات من محل وبنزله في محل او ال assign، فده بيتحرك برضو يعني للمحل، بيتحرك في ال path بتاع assign في المجال المطلوب. مثلا داير حركة من A ل B، أو في حاجة من A assign ل B، بيتحرك من A to B، ده ال resource. Security group، user account، computer account and other groups are grouped into the security group. إذا كان عندنا مثلا، نضرب مثلا بالشركة، أول حاجة ال users نحطهم في groups، وال computers نحطهم في groups، كويس؟ فبعد ذاك نيجي نربطهم. مثلا عندنا users مثلا بتاع ال IT users، نحط اساميهم في group واحد، ال financial user نحطهم في group، ومثلا human resource بيكون في group. بعد ذاك نجي الكمبيوترات، مثلا الكمبيوترات نحطهم الكمبيوترات في group. ده كله بخلينا شنو؟ نربط الجروبات دي مع بعض ب policies او قوانين. مثلا نقول بتاع ال IT مسموح له انه بتاع IT say group بتاع IT، او سمي group بم IT في IT name، او وسمي ال group الثاني مثلا بتاع ال sales، وال group الثاني يقول بتاع human resource، two names. واي name هنا نقدر ندي policy، نقول له group A allowed انه يخشوا على كمبيوتر A or B or C، و group B بتاع sales allowed انه يستخدموا كمبيوتر مثلا A and D، وهكذا. فده من ناحية ال security مهم جدا، لانه انت لو بس اي زول تقوم تديله صلاحيات ممكن يحصل confusion وبعدين بياخدوا بتاع. ففي ال cyber security اهم حاجة في الصلاحيات، قلنا قبل ذكرنا، قلنا less privilege، نبدا بال less privilege، يعني الناس نديهم صلاحيات اقل عشان نقدر نتحكم فيهم. لكن انت لما تدي زول high privilege بكون عندك مشكلة لو كل زول تدي high privilege. فمثلا عندك في الشركة المدير طبعا تدي high privilege، يقدر يخش على كل الاجهزة بتاع الشركة والسيرفرات، اما ال بتاع ال reception تدي less privilege، هو مهمته بس اذا جه شخص ينزل بياناته ويشوف انه الشخص ده ممكن يخش ولا ما ممكن يخش فقط. تيجي بتاع ال IT تدي privilege اعلى منه، ويقدر يخش على السيرفرات عشان يقدر يتحكم فيه اذا في اي عطل، ويقدر يعمل monitoring ويقدر يعمل report. بتاع ال sales تدي privilege انه هو يعني إن يدخل على المخازن ويدخل على الحسابات وكده. اما المدير والناس ال big fish او ال CIO CIA CI يسموه شنو CE بتاع الشركة، بيكون عنده high privilege، يعني إنه يقدر يخش على كل بتاع. فمن ناحية ال security دي اهم شيء انت تطبق نظرية less privilege، تبدا الناس تديهم less privilege. اي شخص ما تديه privilege الا لو حاجة need to know، ده بيسموه نظرية need to know، يعني حاجة انت ما بتحتاج له عشان تعرفه ما تعرفه، ما بدوك له الصلاحيات. ده بيسموه less privilege او بيسموه need to know، يعني اي حاجة انت ما بتحتاج له في شغلك بالضبط تشتغل به ما تخش فيه او ما بدوك صلاحية بالنسبة له. فده نظرية need to know. فقلنا ال user account وال computer account or and other groups are grouping into the group عشان يكون في security group. Instance awareness virtual server in the ensure from instance public or private cloud network. It's referred to the cloud instance. طيب، virtual private cloud، VPI ethno VPI endpoint enable the private connections between شنو؟ Between the VPI and شنو؟ AWS. ال VPI طبعا قلنا ال virtual private cloud، virtual VPC. Private. انا قلت شنو؟ VPI، right? والله. Thank you، شكرا. طيب، VPC، yes، sorry، انا من قاعد اقول VPI، انا ما اعرف I دي جاي من وين، وقاعد اقول virtual private cloud، right? طيب، ال virtual private cloud ده بسمح لك انك بيحصل connection بينه وبين AWS، Amazon Workstation، بسموه ده ال cloud Amazon Workstation، كويس؟ فقبل ذكرنا ال Amazon Workstation ده، هنيجي نتكلم منه، وهنيجي نعمل account، وهنيجي هنعمل فيه cloud، ونيجي نعمل account، ونيجي نعمل service منه. ممكن تاخد service طبعا ده، يعني هسه انت ممكن كان داير كمبيوتر ولا تشتري كمبيوتر، ممكن تاخد service بتاع كمبيوتر من ناس AWS. بعد ذاك بيحاسبوك يعني بالساعة، الساعات اللي استخدمتهم وكده. إذا داير كمبيوتر يعني فعاليته أعلى أو أقوى، تقدر تشتري منهم على حسب ال hard drive الدايره للتخزين وال memory وال processors وكده. فنيجي نشتغل ده عمليا ونشوف انه كيف نقدر يعني نعمل account فيه، وكيف نقدر نشتري او نأجر منهم اسمه ده. وبعد ذاك عندهم برضه try free، احنا ناخد ال free، هم بدوك زي 700 وكم ساعة تقريبا free، نيجي ناخد البتاع ده نشتغل فيه وكده يعني. فحاجة ظريف جدا انك انت بس تاخد مواصفات الكمبيوتر الدايره، بيرسلوا لك link، تضغط ال link، انت بتخش في الكمبيوتر بتاعك عن طريق جهازك ده وتشتغل فيه عادي، وتخزن حاجاتك وتقفل وتمشي وتفتحه من اي مكان. بيسموه AWS. فده بربطك مع ال Virtual Private Cloud، مع ال Private Cloud. عارفين ثلاثة أنواع بتاع ال cloud، مش كده؟ لما جينا اتكلمنا عن cloud computing، عندنا ال private وال public وال hybrid وال community. الفرق بيناتهم شنو؟ ال private بيكون cloud بس ليك انت، للشركة او للشخص، اما ال public ده مفتوحة للعام، وفي واحد بيكون hybrid between public and private، وفي واحد community. ال community شنو؟ ال community قلنا في cloud مشتركة بين المؤسسات اللي عندهم عمل مشترك، ضربنا مثال زي المستشفيات أو خطوط الطيران أو ال pharmacies وهكذا. فديل بيكونوا cloud يسموه community cloud، بيكون فيه حاجات المشتركة بيناتهم كده. Container security. It is a practice of the contain protecting containerized application from the شنو؟ دقيقة. Okay، طيب، قلنا it is a practical of the protect containerized application from شنو؟ From the particular risk using. The combinations of the security tools and policies. ده عندنا combination بتاع security tools. طبعا security tools زي شنو؟ ال security tools زي ال firewall, intrusion detection system, intrusion prevention system, anti-malware, anti-firewall and policies. طبعا ال policies برضو زيه زي ال security يا جماعه. لما يكون عندك policies، انت زي ما تعمل implementation لل security لازم تعمل implementation لل policies، لانه انت لو ما نزلت ال policies مع ال security، اذا اي violation لل policies بكون انت شنو هنا؟ ما في compliance. ما في compliance، انت تعرض نفسك لمسائل، مسائل ممكن تكون قانونيه، لكن انت هنا مسؤول من مسائل اللي بوقف لك الشركه، بوقف لك العمل. فعشان كده طوالي ال security ماشي مع ال policies وال regulations، ما بتفرقوا اصلا ال policies وال regulation. اي حاجه داير تعمله يعني لازم first. هسه انت مثلا داير تبني بيت، ما خلاص الدقة على الارض بالنسبه لك واي حاجه. مثلا في السودان انك انت ممكن تبني حاجات كثيره ما محسوبه، لكن بالذات هنا في امريكا يعني you have من اول خطوه تحط الاساس بتاع البيت، you have to follow the policies و regulations بتاع ال city وبتاع ال states وبتاع ال federal. من اول طوبه تحطه لازم اي حاجه تعمله لازم تشوف انه ال regulation بيقول شنو، بيقول كده، لازم كده. ما بس تقول تبني وبعدك كده، يعني ما بتبني بس تبني بس بدون اي regulations بتاع، لانه بكره هيجي يوقف، هيجي يقول لك no, you have to move it because it's not compliant. فعشان كده compliant ده مهم جدا. يعني هسه في ال cyber security قسم كبير جدا. cyber security عندنا قسمين، يعني قسم بتاع ال compliance والقسم بتاع ال implementation. فبيجوا ال compliance ده مسؤولين انه لازم يطبقوا اي policies و regulations. بعد ذاك عندهم زي موسم الضرائب ولا موسم ال tax، مثلا في شهر 11 اي زول يعمل tax وكده، او في البنوك مش بيجي ال auditors، بيجي المراجعين كل فتره. برضو ال IT برضو عنده ال security compliance، بيجي طوالي كله بعد فتره بيجوا بيشوفوا انه مثلا انت لو شغال مؤسسه كبيره او مؤسسه حكومه، بيجوا ناس بتاع ال compliance، بيجوا بيراجعوا الشبكه بتاعك ده وبيراجعوا اي حاجه من ناحيه ال IT security. فانت شغال في مؤسسه لازم تعمل حسابك انه لما يجي inspection، لما يجي inspection يلقوا اي حاجه violate لل security ممكن يعملوا shut down للشبكه كله. ما عندهم قضيه، it's not compliant، طوالي بيعملوا shut down. ما بيهمهم الخدمات اللي بيقدموا، بيحاول انه الشبكه ده secure or not. It's not secure على حسب الدرجه. في اذا لقوا انه في violations لبعض ال security regulations، اذا violations عندهم درجات، عندهم ال critical وال low وال high. اذا كان ال violation بتاعك high طوالي بيعمل لك shut down until you fix، واذا كان critical ممكن يدوك بيقول لك within one week you have to do it or we shut down، or اذا كانت low بدوك مثلا يدوك for 1 month or 2 months to fix the problems. اي جهاز يخش فيه ويشوف هل الجهاز ده بتاع. عشان كده في شغل كبير جدا بتاع في حاجه بيسموه stack check. Stack check ده ال بتاع ال security، في قسم خاص بيسموه DISA، defense مثلا وزارة ال defense عندهم defense security agent، ديل مسؤولين بيطلعوا كل مرة بيطلعوا policies، بيقولوا مثلا ببدأ بالأجهزة، مثلا بقول لك مثلا ال switch، أي switch. لازم يحصل فيه كذا وكذا وكذا وكذا، بيطلعوا لك policy كتير جدا بيسموه steps، مثلا فيه 10 مرات تكون في 100 steps. انت بيرسلوا لك، انت كشخص بتاع سايبر تيجي تمسك ال steps كل مره يكون version جديد جا، كله 3 شهور بيرسلوا لك واحد. بعد ذاك تيجي تعمل implement لل step ده كله في الاجهزه بتاعتك. لازم تيجي تبدا تخش في الجهاز ده وتراجع، بقول لك انت خش في الجهاز وتشوف الحاجه الفلانيه، وده لازم يكون كذا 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 كذا، اذا ما كذا لازم تحوله كذا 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 كذا. Configuration بتاع الجهاز كله بيمشي line by line. ده كله عشان شنو؟ عشان يبقى secure until يعني في attack. بعد ده كله بيكون في attack. طيب، نيجي نشوف ال solutions. عندنا CASB solutions، ده مكرر. طيب، application security، next generation secure web gateway، firewall. نشوف الحاجات دي. طيب، عندنا CASB، ده اسمه Cloud Access Security Broker. مهم جدا تعرف الكلمة ده، CASB اختصار ل Cloud Access Security Broker. فده بيعمل شنو؟ ده اللي بيعملوا ال security policies بتاع ال cloud. يعني ده هم بيشتغلوا زي ال broker، بيسموه شنو يا جماعة؟ ال broker مش بيسموه، مش سمسار، بيسموه سمسار ولا بيسموه شنو broker؟ ال broker شنو يا شباب؟ لما يقولوا هاي هو broker ذاته. سمسار هو مش هاي. ولا الرئيس بتاع السفارة. الرئيس بتاع السمسار. بالضبط. أوه. طيب، ده هم اللي بيعملوا ال policies مثلا لل security policies. بيوفروا شنو؟ بيوفروا ال visibility، compliance، threat protection and data security. Compliance ده مهم جدا الكلمة ده، compliance. Compliance ده مربوطة طوالي بشنو؟ بال policy and regulations. طيب، بعمل شنو؟ بوفروا شنو؟ Visibility، compliance، threat protection and data integrity. ده الكلمات ده مهمة جدا، مربوطة ب CASB، لازم يتحفظ، لأنه لما نطلع من الصفحة ده لما نقول CASB ما يعرفوه Cloud Access، بس تقول broker، cloud broker بس. لما تقول broker تتذكر أنه ده هو بتاع قوانين مربوطة ب provided visibility، compliance، threat protection and data integrity، data security. في حاجة تانية برضو، solution application security، It's OWASP. OWASP شنو؟ Standard of Open Web Application Security Project. فده شنو هم؟ هم the non-profit foundations that work to improve the security of the software. ده اللي بيعملوا improve لشنو؟ كويس، ده اللي بيعملوا improve لشنو؟ لل cloud security، بيوفروا visibility، compliance، threat protection and data integrity. أما ديل بيعملوا شنو؟ Secure of the software. ده بوفر secure لل software. طيب، next generation secure web gateway. AWG. طيب a next generation secure webs gateway. It's a new cloud native solution for the شنو protection business against sophisticated cloud-based threat and data danger. فده و new هو يعني من الحاجات الجديدة. بوفر شنو؟ بوفر لل business، بحمي ال business من شنو؟ من sophisticated cloud based threat، يعني إن المهددات المعقدة، sophisticated يعني المعقدة أو العميقة أو كده. بوفر لهم ال data، مش data، بوفر لهم ال security. هنا ممكن تكون ال keyword هنا sophisticated cloud based threats. غالبا طبعا ال cloud فيه threat اكتر من ال local، مش كده؟ On premises. ليه ال cloud security، ليه ال cloud danger than premises او ال local؟ سؤال عام يعني، لان انت ال cloud ما بتخزن المعلومه، ال local ده انت ما بتتحكم فيه، انت ممكن تتحكم في الشبكه بتاعتك، كان ما عجبك ممكن تفصله من النت، بكون لك local area network وتشتغل بيه بس شغل داخلي. لكن cloud you have to be through the internet، so اي حاجه through the internet يعني معرض لحاجات كتيره جدا، لان انت ال data بتاعك ما عندك هنا، ال data بتاعك في someone else، somewhere else، يعني في ال cloud. So you have to go through the internet، no way to تقطع نفسك من الانترنت. قطعت نفسك من الانترنت معناه قطعت من cloud. عشان كده ال cloud security is very very important. زي ما قلت، اذا local area network شبكه داخليه، ممكن تكون انت مربوطه بس ب leased line، يعني بين فروعك فقط، ما محتاج للنت. لكن لما يكون cloud you have to go through the net، عشان كده ال security is very important. Firewall consideration in the cloud environment. Link a regular firewall, cloud firewall. It is a security solution for filtering out protectively dangerous next network traffic. طبعا نستعمل شنو؟ نستعمل ال firewall عشان نعمل protect. طيب، cloud native control، third party solution. قال لك customer frequently inquire about whether the solutions utility cloud native measure or third party. ديما يعني انت عندك ال cloud native، ده ال security من ناحية ال cloud، اما third party ده انت بتقوم تعين شنو؟ تقوم تعين زي ال cloud brokers عشان يوفر لك بتاع. طب بقول لك الناس عندهم debate انه يعني افضل انك انت تاخد ال cloud native or third party solution. طيب، عندنا حاجة هنا مهمة جدا بيسموها ال IOS model. فال IOS model describe seven layers of the computer system using to communicate over the network. طيب، انت الكمبيوتر العادية. عشان انت تعمل communicate لل network تمر ب 7 layers. اي layer عنده حاجات معينة مربوطة بيه عشان توصل الكمبيوتر بتاعك بالانترنت. اول حاجة تبدا ب تجيب كيبل بتاع انترنت وتوصله بالكمبيوتر بتاعك. فالانترنت بيكون through that cable، بعد ذاك بيجي خاشي في الكمبيوتر بتاعك، بمر بال 7 layers لحد ما يحصل ال applications. فال layer ده ببدأ من تحت، ال physical layer يسموه physical layer، بمشي لل data link layer، بيجي ال network layer، بيجي transport layer، بيجي session layer، بيجي presentation layer، بيجي application layer. طيب ال physical layer ده احنا قلنا لما تكون عندك كمبيوتر بتاعك ده توصله بالانترنت، توصله بكيبل، فده اول layer ببدا من الكيبل ده ال physical structures. بيكون في حاجة بيكون بيسموه كارت الشبكة، في فتحه انت بتنزل فيه الكيبل، فده بيعتبروه physical layer، ده اول حاجة. بعد كده في حاجة يسموه data link. بعد ذاك بمشي لل network layer، وده المحل ال data link ده اللي بيشتغل فيه ال switch. هنا ال network layer ده بيشتغل فيه ال routers لانه بيشتغل بال IP. هنا بيشتغل بال MAC address، هنا بيشتغل بال IP. So اذا عندك package جاي، طبعا ال data هنا نسميه package جاي، ال package ده بخش عن طريق الوصلة او الكيبل. لما يمشي لل layer الاولى ده بيسموه frame. كويس. لما يمشي لل layer الثاني بيسموه package. بعد كده يمشي ال layer اسمه transport end to end connection. بيجي في ال layer بتاع sessions sense and send port. بيجي في ال layer transportation presentation the syntax layer. بعد كده بيجي شنو في ال layer الاخير، هو شنو؟ end user layer. يعني انت لما تشوف ال data لما يجيك في النهاية، بيجيك انت في النهاية، بيجيك في ال application بتاعك في زوم او بتاع، انت تتعامل مثلا احنا عملنا دخول لل data من هنا، طيب خروجه كيف؟ خروجه من فوق. انت عندك مثلا احنا قاعدين هنا اشتغل ب application زوم، هنا بيشتغل في ال layer ده لانه بيشتغل layer application زوم مثلا. بعد ذاك انا ممكن اكتب وارسل الفيديو عن طريق presentations. بعد ذاك بمشي من presentation بمشي لل session layer، وده المرحلة اللي بيتم فيه ال encrypt وال decrypt اذا في حاجة داير بيحصل له بتاع. بعد كده بمشي لل transportation layer، بمشي لل network layer، بتحول ل package ال data بتاعنا. بعد كده بمشي للل link layer، بتحول الى frame، يكون في شكل frame. يعني هنا زي انت داير تعبي مثلا package. كويس، تجيب اول حاجة تجيب ال items بتاعك، مثلا نقول items بتاعك مثلا كتاب ولا اي حاجة. بعد كده تيجي تغلفه، بعد ما تغلفه تيجي تعمل له شنو؟ تعمل له تشفره مثلا، او تعمل له بعد تغلفه تعمل له شنو؟ سوليتيب، تقفله باللزقه. بعد كده تقوم شنو؟ تقوم تحوله. بعد كده بقى في شكل package، ومن ال package توديه للبريد يعمل له شكل frame. بعد كده بيطلع في شكل structures في حاجة مقفولة، وبمشي للكمبيوتر الثانية through the network. لما يجي الكمبيوتر الثاني ببدأ من هنا، ببدأ بفكه لحد ما يجيك هنا في النهاية انت تحصل ال data الموجودة مثلا. فده بيقول له شنو؟ OSI layers أو models to 7 layers. فالناس اللي بيدرسوا ال network أو الكمبيوتر لازم يحفظوا ال layers ده. يحفظوها بالحروف أو فده 7 layers بتاع ال IP، ممكن تبدأ من تحت أو من فوق. طيب عنده طريقة كده بيحفظوا بالحروف الأول، يعني في جملة كده بيقولوها كان بالحروف الأول، قاعد يتذكر وما قاعد يتذكر كيف. طيب ده نفس ال layers هنا لو لاحظت حتى البروتوكولات، أي بروتوكول عنده layers معينة. طبعا ال layers الأخيرة ده يعني قلنا الكيبل بيجي من هنا في physical layer، بيكون فيه شنو ال cables وال hub بيشتغلوا في ال layer ده. بيجي ال data link ده بيشتغل فيه شنو ال switch بيشتغل هنا في ال layer 2 data link. بيجي ال network بيشتغل هنا فيه ال IP address، هنا طبعا ال MAC address بيشتغل في ال layer ده، وال IP address بيشتغل في ال layer ده. كويس. وال IPsec، عارفين ال IPsec ده بروتوكول بتاع شنو يعني VPN مش كده؟ البروتوكول بتاع VPN IPsec. كويس. طيب بيجي هنا transport layer ده بمشي فيه TCP IP or UDP، وال session layer ده بيشتغل فيه API، وبيشتغل فيه ال WINS بروتوكولات ديل. كويس. بيجي ال presentation layer بيشتغل فيه ال secure shell SSH وال FTP، تذكروا الحاجات ديل البروتوكولات ديل بيشتغل هنا في ال layer ده. ال application layer بيشتغل فيه شنو؟ بيشتغل فيه HTTP لانه browser بتاعك بيشتغل في ال layer ده، وال DNS وال file transfer protocol بيشتغل في ال layer ده، وبيشتغل في ال layer ده FTP file transfer. ال secure بتاعه مش SFTP. طيب any question؟ Cloud computing. طيب كده احنا خلصنا ال cloud security. باقي لنا زي two topics تقريبا في ال chapter ده بتاع ال access control، ال identification وال authentication. Identifications وال account management control، وباقي لنا اضافه لباب تانية. Any questions؟ طيب لو ما في questions يوم الأحد ما حيكون إنه عملي، لكن هنواصل في ال lecture عشان لأنه إحنا تأخرنا شوية، ماشيين بطيء شوية. نحاول ناخد lecture طويل شوية عشان نحاول نغطي ال chapter ده، عشان نقفل ال chapter ده يوم الأحد إن شاء الله. وبعد ذاك ال practice نحوله ليوم تاني. Okay؟ المفروض يخلص ال chapter ده، إحنا ماشيين بطيء شوية. Any question؟ طيب نجيب لحد هنا لأنه باب تاني ما قدرنا نخش فيه.